إلى أوضتي الجميلة الحزينة والأربع حيطان والشباك والمكتب والبلكونة والتسريح وعطر المفضل هوجو بلاك. وتبدأ حكايتي لما يخرج قلمي ويخط بالحبر الأسود على الورق قلمي، وأكتب قصيدتي المرة دي بدون تحريف، أو أغير بيت عشان في أمل فخاف يكون زايف. أنا قلبي كان خايف يقولك أو يواجهك بأنه حبك وبأنه شافك أميرة وتاج غالي وعالي، وناداكي في السر تملي شغلة بالي. وأنا قلبي حبك حب الروح للروح، وإزاي أقدر أبوح بحب أقوله خطفة روح، ولكن يشاء ربك وأقدر أبوح لك بحبي إليكي كل يوم والتاني في صلاتي ومذكراتي بناديكي. وبقول بقلب طفل محروم، أنا إمتى أشوفك لأجلي ما طمن قلبي بكونك لسه بخير، وبالي يهدى بالتفكير وقلبي أوان للفرح يقلب سفير، ويقول داري ضحكتك أصل بغير. وأنا صعيدي والغيرة عندنا نار لا تحرق ولا تلسع، ولكنها ضيل عيونك ودفى لما الدنيا تخونك ولما الحزن يبان على جفونك.